سودة علي، وديت لك عودة ويودة ترسولك شريف مال حشيش، راح يبنى الك ويك وحلبك وجنك العافية، خرب بيتي عليك. ويعانة سودة علي هسي. من خيعون المسعدات كداو ويابا وكفوا للبيوت وترسوا بيوبهن فلوس، وانا نايمين مضمورين للظهاري. اخوة زادة خايبين، اخوة زادة، اخوة زادة، قعدوا شوي غاغب حلوكم الذبان. يمه تو هنا مربوطة الهويشة وعيالتها. تخيلك يلا يا جماعة، تونا هنا ربطتها، ما عاد. يمه يمه، هويش راحت؟ لا لا يا سيانين، الهايشة باقت. علي عود. خويا وين خويا البقعة تو ذكر. انا خوفتني من نتغسل الوجه. شنو نواطير واقفين على راسي؟ كانتم اذا بيكم خير وزينين ما نطرتوها البارحه، لا تنباك، كان نطرتوها اول البارحه الصبح غيرها. الله يرحم امي، الله يرحمها. قبل اذا تصير مشكله اقول لها يما ليش صارت هاي المشكله؟ امي تقول لا يما ايه متلولحه هاي، قل له هاي من هاويات الدنيا، هاي هم من هاويات الدنيا. لا هاي مو من هاويات الدنيا، هاي انت مخوثان، ما عندي احد ينطر لي، ما عندي انه باك فيك مثل الصنم على راسي لما وغطاكم. صدق لمو والله. يا هاي من بالغطاء. لما والغطاء يا جماعه. لما والغطاء، لما والغطاء، لما والغطاء، باقي. وينها ودمود روعي. لا عليك يا أمي. الذهبات اللي عندك. ايه ايه والله خليني اسولف. الذهبات اللي عندك. إيه. في عيني بهوي. تعال قم قم، اطلع برا، اطلع اطلع برا. عودة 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 عودة، اطلع عقلك، اطلع اطلع اطلع. تحكي على الذهب يا ولد، حاجة الذهب خويا، خلي ذهباتك عندك واسمع عليك. هسه هذا خيولي، هذا ما يفهم بالكلام، انت خو تفهم. ذهباتك عندك، بس انا حاكيك على ال power مال يا ما تبين؟ يا power. مال امي. المشاليع الفقور.